ومن هنا تبدأ رحلة البحث على أقوى مقلوب في الجمهورية التونسية كاملة. Hey bro، حي النصر. منين اخترت نبدا؟ على خاطر هما spécialité مقلوب اكا هو، وخرجوا قرابة 19 recettes، لا واحدة تشبه لاختها. واحنا بعد ما حرنا شنو باش نعدي، واخترنا ال chicken كاخون وال Philly cheese steak اللي ريتهم في فيديوهاتهم على التيك توك. وسامحوني على قساوه المشهد، وخلينا ندخلوا في الصحيح. مقلوب بالرسمي بنين ومختلف على الاخرين. ال pâte كانت جويده وخفيفه، والسوشي دار متاعهم مختلفة على المتداول، والخلطه ما بين الفلفل والبصل واللحم مشيت صحيحه في المقلوب. وتوا نتعداو للكاخون اللي لقيت فيه جو الحار والموزوز، وحسب ذوقي ظهر لي خير من ال Philly cheese. عطاوني زاد نجرب ال crispy chicken متاعهم اللي باش يخرجوه في بوكسوات على قريب. غطستوا في الصوص hey bro اللي كان لونها rose وطعمها حلو ومالح. مطعم جديد وما ذقتوش في حتى بلاصه، اما كيما تنجم تعجبك كيما تنجم ما تعجبكش. في المجمل hey bro يقدم لنا في مقلوب spécial وننصحكم تجربوه. الرحلة بدات بحاجة كسحه، زعما فما شكون باش يطيح عليه؟ هذا اللي باش نعرفوه في الحلقات الجاية من رحله البحث على اقوى مقلوب في تونس كامله. والسلام عليكم يا احلى ناس.